سمحوا لي الاخوان، vraiment dommage، vraiment dommage. سدوا لينا la chaîne ديالنا، وقبل منها سدوا لينا ال monétisation و l'AdSense، وقبل منه كانوا بغا يسدوا لينا la page ديالنا. سمحوا لي، راه الطاقم كله كيبكي، الدراري كلهم كيتنخصوا. مشينا للدار لقينا الباب مسدود، لقيناهم سدوا لينا الدار. طلعنا للسطح لقينا الجيران سادين باب على حساب الشفاره. عيطت لخوادري قلت له واحد الجاكيطه فيه البرد، لقيت راسي ساد الماريو ديال الحاصل، كلشي كيتسد. فاحنا جفينا من الدموع. شنو صافي نحبسو؟ سدو فامنا، سالات الخدمة، سالا القصف، والله لا كانت ليكم. لذلك خوتي خواتاتي، حنا درنا واحد la chaîne جديدة اللي سميناها برنامج سكيزوفرين، واللي مورا هذا الفيديو غنلوحها مباشره، وبغينا كلشي يرحل ليها، كلشي ندير واحد الهجرة جماعية على هاد la chaîne جديده. بطبيعة الحال اللي غيكونوا فيها الفيديوهات القدام غنعاودوا نحطوهم، واللي غيكون فيها الفيديوهات ديال الموسم الثالث من برنامجكم برنامج الشعب سكيزوفرين. ما عندناش وقت باش نبكيو، عندنا وقت باش نخدموا باش ن avancer يو. كما قلنا لا سدو chaîne اخرى هنا غنفتحوا واحدة اخرى هنا، وحنا معاهم. الله يجعلنا نفتحوا حتى 100 chaîne، الله يجعلنا نخدموا حنا كاع live برا في الشارع، نهضروا يداروا علينا واحد 100 واحد، راه الله يجعل البركة ال message كيوصل. الهدف ديالنا هو نوصلوا الرسائل ديالنا وديالكم، بطبيعة الحال بطريقة سخريه، بطريقة يعني ما نبقاوش غير الهموم والهموم، يكون الضحك، ولكن بطبيعة الحال نعالجوا مواضيع اجتماعية في المغرب. بالنسبة للناس اللي حيدوا لينا واللي ساهموا باش يحيدوا الفيديو، وهنا كنهضر على ريشارد عزوز، عفوا ريشارد عزيزه والزميله ديالها فدوى، وكذلك شي دراري صغار شي مموات، فكنقول لهم بطبيعة الحال العصير جاي وباقا الزيت ديالكم كتقلق، والجزء الثاني ديالك السي لالا عزيزه راه جاي في الطريق. مورا هذا الفيديو غنحطوا ال lien ديال la chaîne، وبغيت كلشي partager، كلشي يدخل يدير abonner، باش نبداو ان شاء الله قناة جديدة مقننه. بطبيعة الحال عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، فالحمد لله يعني كل ما كيزيدوا يطيحونا كل ما كنزيدوا نتقواو، وكل ما كيزيدوا الناس يعرفونا اكثر. فبغيت كلشي يتفاعل معنا في هاد المحنة بطبيعة الحال، وان شاء الله غندوزوها وغنوليو احسن واحسن. بقاو معنا دابا غتلاح ال lien، كلشي partager، كلشي ت abonna، كلشي يشارك معنا، واللي حاضر يعلم اللي غايب. السلام عليكم.